بعد ما انتهينا من عمل الكانفاس في برنامج فيديو سكرايب وكيفية إضافة الكاركتر والأدوات بتاعة الكانفاس اللي موجودة ديت، هنتكلم النهاردة بإذن الله عن كيفية إضافة الصوت لمقاطع الفيديو في برنامج فيديو سكرايب. هنيجي هنا طبعا من الأدوات، هنيجي هنا نضغط على الصوت زي ما احنا شايفين، هنلاقي هنا مجموعة من الأصوات الخاصة بالبرنامج. طول ما بتفتح البرنامج بتلاقي هنا مجموعة من الدوائر، ده بيقول لك انه في اضافات تانية او مقاطع موسيقية تانية هتلاقيها موجودة هنا، تختار منها اي مقطع موسيقي وهنا محدد الوقت بتاع المقطع الموسيقي زي ما احنا شايفين. دي المقاطع عندنا هنا في الادوات زي ما احنا شايفين كده، فبتدخل لغاية لما بتختار المقطع الموسيقي. هنا اداة تعلية وتخفيض الصوت من الجزء ده، وعندنا هنا في مقاطع تانية لو حبيت ان انا اعمل ترتيب، هنا شورت او لونج يعني حسب طول الفيديو، وهنا شورت لونج اند شورت يعني من الطويل او المقاطع الطويلة للمقاطع القصيرة. هتبتدي في تختار مقطع الصوت، وبعد ما بتختار مقطع الصوت هتيجي هنا تحدد المقطع وهتلاقيه اتضاف معاك. طيب لو ما عنديش او مش عايز اي مقطع من المقاطع اللي موجودة ديت او مقاطع الصوتية اللي موجودة هنا، عندي نوعين تانية من اختيار المقاطع. اول حاجة ان انا بجيب من جهاز الكمبيوتر، وهنا بيقول لي import mp3 sound file، وهنا من خلال الفايلات انك انت ممكن تعمل جلب لاي مقطع موسيقي يتخصص او تحتاجه في البرنامج. فممكن تكبر هنا وتشوف المقاطع زي ما احنا شايفين، او ممكن تشتغل على الخصائص بحيث انك انت تعرف المقطع الموسيقي سواء بالطول وبالحجم زي ما احنا شايفين. ممكن تختار هنا مقطع، طبعا عشان تجرب المقطع ممكن تضغط كليك يمين وتضغط اوبن، هتلاقي المقطع اشتغل معاك في مشغل الموسيقى، وبحيث انك انت تعمل له جلب بالطريقه ديت. لو ما عجبكش المقطع بتضغط هنا كليك يمين وبتعمل له اوبن او بلاي. طيب لو حبيت ان انا اعمل جلب للمقطع اللي موجود ده، فبضغط هنا من كليك يمين وبضغط هنا اوبن. طبعا المقاطع اللي هنا لازم تكون MP3 زي ما احنا شايفين، مقاطع MP3 فقط. بضغط هنا بلاقي المقطع ظهر عندي، ممكن اضغط هنا واعمل له زي ما احنا شايفين. حبيت ان انا اخفض هنا في الصوت، هتخفض في الصوت من الجزء اللي هو ده اللي مسؤول عن تعلية وتخفيض الصوت. بعد ما بتخلص الكلام ده كله باجي هنا تضغط على علامة الصح. طيب لو مش عايز الصوت ده بضغط هنا على الجزء ده وبلغي او بحذف الصوت، وبعد كده بجيب صوت تاني. فممكن اجي من هنا، وهنا الاصوات عن طريق الانترنت بتكتب موقع بتستورد منه المقاطع. هنا طبعا بيقول لك ويب يو ار ال MP3، فبتكتب الامتداد او العنوان بتاع الموقع اللي انت هتستورد منه وبتضغط اوكي. طبعا كده مفيش اي URL، فبالتالي ما بينفعش يستقبل اي موسيقى من اي مكان. فهنا هتضغط، هاجي من هنا هختار مقطع موسيقي من اللي موجود معايا ده، وبعد ما بخلص بضغط يس. طبعا المقطع الموسيقي ملهوش هنا في التراك ملهوش موقع، ده بياخد بطول الفيديو اللي موجود معايا. فانا بتحكم وبشغل، بلاقي المقطع هنا خلاص ابتدى يشتغل معايا على كل الادوات او كل الشغل اللي موجود معايا. طيب بعد ما انتهينا من المقطع الموسيقي والتعامل مع المقاطع الموسيقية، لو عندك طبعا حبيت تتحكم في المقطع الموسيقي فبتضغط هنا نفس النظام، ان انا باجي من هنا وممكن اعلي الصوت زي ما احنا شايفين، وبعد كده بضغط وبشغل، هنلاقي المقطع ابتدى يظهر معانا زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. طيب ده للمقطع الموسيقي. طيب لو حبيت ان انا اجيب صوت خاص بيا، فبضغط من هنا وبعمل ريكورد شرط اساسي يكون موصل المايك لجهاز الكمبيوتر، فبتضغط ريكورد وتبتدي تسجل هنا المقطع الموسيقي، وبعد كده بتضغط زي ما احنا شايفين طبعا الميكروفون، او تختار لو عندك اي اداة ادخال تانية فبتختارها من زائد او ناقص من هنا، وبعد كده بضغط على العلامة ديت، هلاقي التسجيل ابتدى يظهر معايا هنا طبعا كل ما بتظهر حاجة هيبتدي يسجل معايا الصوت بالطريقة ديت.
وده طبعا مهم جدا لعمل انيميشن، بحيث انك انت تعمل مزامنه صوتيه مع الاشكال. وبعد كده بضغط يس. هنا بيعمل بروسيس بحيث انه بيعالج هنا زي ما احنا شايفين لغايه لما بينتهي من الادوات او ينتهي من معالجه الكلام مع الانيميشن. على العلامه ديت هلاقي تسجيل ابتدى يظهر معايا. هنا طبعا كل ما تظهر حاجه هيبتدي. بعد ما خلصنا الكلام ده كله، عندنا هنا الاداه الاخيره اللي موجوده عندنا، وهي اداه اختيار الهاند او التول. ان انا بختار الهاند بالطريقه ديت، او اختار الهاند بالطريقه ديت، او اختار بالشكل ده. وفي ادوات تانية طبعا مخفيه، انه دي لازم بتحمل زي ما احنا شايفين. دي مجموعه الاقلام اللي موجوده، فممكن اختار مثلا قلم زي قلم الجاف ده، فيبتدي يكتب لي هنا، وهنبتدي نشغل. على العلامه ديت هلاقي تسجيل ابتدى يظهر معايا هنا على العلامه دي. يبقى احنا كده عندنا طبعا دي كل الادوات. هنا طبعا ممكن تختار ادوات تانية زي ما احنا شايفين الايد ظاهره عندي بالشكل ده، او ان انا اختار اداه تانية من الادوات. عندنا طبعا مجموعه كبيره من الادوات، طبعا دي بتتحمل عن طريق الانترنت زي ما احنا شايفين. نختار هنا، ممكن نختار الاداة بالشكل ده، ونختار الايد معانا بالشكل اللي احنا شايفينه. طيب لو عندك هنا شكل او اداة خاصة حبيت انك انت تضيفها، فكل اللي عليا ان انا بختار من الانترنت، اكون مصمم شغلي على حسابي، فاعمل اضافة للجزء ده بصيغة PNG. وده طبعا هنتكلم عنه في الشروحات التالية باذن الله للتعامل مع الهاند في برنامج فيديو سكرايب. وهنا طبعا بتختار ادوات الهاند. هنا طبعا تستورد، او هنا ممكن نفس النظام انك انت تستورد الصيغ اللي موجودة وتضيفها على الهاند اللي موجودة طبعا ده، او تختار من هنا ادوات تانية زي ما احنا شايفين. وان شاء الله لينا كلام فيها بالتفصيل، بحيث ان احنا نصمم اي شكل من الاشكال ونضيفه معانا لتصميم الاشكال بالطريقة اللي احنا شايفينها، بحيث انه احنا نبدأ من البداية في تصميم الاشكال بالطريقة اللي احنا شايفينها ديت. ده طبعا لعمل البرنامج فيديو سكرايب، والاضافات اللي احنا اتكلمنا عنها في البرنامج من اضافة موسيقى، اضافة مقطع صوتي، عمل هنا طبعا دي الجزء الثاني اللي ما اتكلمناش عنه، او ان احنا تركناه ان احنا هنضيف خلفية من الجزء ده ان شاء الله هنتكلم عنه في الشرح القادم باذن الله. ويا ريت لو عجبك الفيديو تعمل لنا لايك، شير، سبسكرايب، وان شاء الله هنتابع معاك في شرح قادم باذن الله تعالى.